ولا تشوفني تعبان حيل، هذا من جرح القديم راس باب ما ينحني غير بس الله الكريم. وانت تجيني هسه كل يوم ألف حجاية، روح امشي من قدامي وشلون أعلم هاي ما دام تحت بظهري يعني تظل ورايا. ولا يغرك إنسان بوجه تعبان وتغير ألوان الدنيا هاي، وخلينا بالجاي أيامنا هواي بس بوعى وياي